يعني أنا متطوعة يعني مثل أغلبية العالم لجمعية SWIM، هي SWIM Initiative. نحن يعني كل واحد جاي من منطقة من لبنان، هدفنا انه ننظف الشط اللبناني لانه البحر بحر لنا، يعني بحرنا هيدا. ومثلا انا جاية من النقاش، عم نجي بالفان وهيك يعني، وبننظف تقريبا شي ساعتين 3 ساعات بالنهار وبنرجع بنروح. بلشنا هداك ال weekend، بلشنا ناقورة وصور، اليوم بدنا نعمل غازية وبكرة بدنا نعمل صيدا، وكل weekend عندنا منطقة يعني تشمل هالشي من جنوب لبنان لشمال لبنان، آخر شي بنوصل على طرابلس. أكيد أكيد ما حدا جبرنا، كل واحد بإرادته، بس أكيد في عنا إنه cause إنه ننظف دايماً. إن شاء الله كلهم يتعلموا ويقدروا يكونوا مثلنا، دايماً ننظف at least قد ما فينا، ولقلنا كلنا for future يعني نعيش نضاف. وعنا بحر بعيد عن البيوت أنجأ شي 100 متر، بس ما فينا كمان نستعمله، مضطرين نسوق شي 4-5 ساعات لنقدر نوصل على بحر نضيف. عم نحاول، إن شاء الله بيوصل ال message ونقدر نحافظ على النظافة على شطوطنا. بلدنا مهم وبلدنا فيه كل شيء، بس ناقصه طريقة تعاطي الناس معه، هيدا أهم شيء. فالنظافة من زمان عنوان رقي وحضارة. وأنا يعني بالنسبة لي البحر كثير بحب البحر، فبحب يكون نظيف والشاطئ. خلي لبنان كله، عزل الحملة كلها كانت على لبنان كله، يعني ايد بايد الشاطئ بيكون نظيف كله سوا. أخ يا لبنان، جمالك يا لبنان، أحلى بلد بالعالم. بس كل يوم بوعى بكرة وبسأل حالي، هل بيلبق لنا؟ هل مستاهلوا البلد؟ كل يوم بنوعى وبنقول حق عليهم، وصلونا لهون، عملوا فينا كتير، ليكوا شو عملوا بالبلد. نسأل حالنا نحن شو عملنا بالبلد؟ نحن بيلبق لنا البلد؟ هل عم نعمل نحن واجباتنا قبل ما نسأل بحقوقنا؟ اليوم وصلنا على محل لازم ننظف البحر، لازم ننظف كل هالزبالة اللي عم بتطمنا، صارت على الطرقات، صارت على البحر، في كمية زبالة أكثر ما في كمية صخور. بس ليش وصلنا لهون؟ ليش بدنا نعمل حملات تنظيف ساعة فينا نعمل حملات توعية تالناس ما تكب، كل واحد يوقف ويوسخ أقل أو يوقف يوسخ. اليوم عم ننظف لبنان ورح نجرب نضلنا ننظف لبنان، وكل يوم رح ننظف لبنان، بس إن شاء الله تنقدر نوقف التنظيفات ونحط كل ال energy وال effort والشغل اللي بدنا نحطه بتوعية الناس، ونفكر كيف بدنا ننهض البلد، كيف بدنا نعمل بلد تاني، نبلش نوعي الناس توقف توسخ. يلا ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. الامل دايما ماشي ودايما لقدام. كل واحد منا عنده كلينكس حتى بجيبته ويكبها بالمحل المضبوط لنرجع نرده بلد الخضار والزهور واحلى بلد بالعالم مثل ما كان. في ابيخ من هيك؟ كافيه على البحر، بخلصوا من الطاولة بكبوهن هون. روعة. لا بلاد برا ما بيعرفوا يعملوا هيك، لا شي روعة. إذا واحد كل واحد منا بلش بس بتخلص، مش معقول. ليسا سوفيان، مؤسسة جمعية SWIM Lebanon Sustainable Waste Intercity Marathon. أنا ونبيل عواد we are the co-founders. حبينا نعمل شيء حلو للبنان، نعمل تنظيف شواطئ على طول الساحل اللبناني، مع كمان نعطي شيء مميز للبنانية، انه نعمل ننظم مع تنظيف الشواطئ سباحة على ال beach ات اللي عم نوصل لها، يعني على كل منطقة بنوصل عليها في عنا professional swimmers بيتسبحوا من 3 إلى 5 كيلومتر بقلب البحر، وعنا مجموعة NGO يات volunteers عم بيتواصلوا معنا من كل لبنان، عم بيجوا عم بيرافقونا. منظمين 7 weekends of clean up and swim. Saturdays we are organizing only beach cleanup. والأحد بنعمل beach cleanup and in parallel swimming. يعني رح مبلشين نحن من الناقورة، بلشنا ال weekend الماضي كان في clean up، ونهار الأحد عملنا swimming and beach clean up بسور، اليوم بالغازية، بكرة بصيدا، next week بجية، بنرجع على بيروت، بعدين دمور، بعدين بنرجع بنروح على جونية، عقيبة، بيبلوس، بنوصل على البترون، أنفي، شكا، وآخر شيء الختام رح يكون ب3 أكتوبر بطرابلس. نحن أهم شيء وقت اللي نعمل ال beach clean up نتفق مع شركات بتعمل الفرز، تجي بتلم الزبالة directly من ال beach، بيروحوا على الفرز. وإذا أوقات كمان في جمعيات بنقدم لهم القناني البلاستيك for the charity. هلا في كتير جمعيات عم تشتغل معنا، الحمد لله، لأنه كل حدا عم نتصل فيه كجمعية، كلهم عم يتعاونوا معنا. يعني أنا فيي أقول أكثر من 15 جمعية عم يشتغلوا معنا. مثلا اليوم عنا الصليب الأحمر، عنا البنين، last week كمان كان عنا جامعة University of Phoenicia، كان عنا كمان الصليب الأحمر من سور، فئة الشباب اللي بيتعاطوا البيئة. هلأ نحن الهدف نعمل توعية، بذات الوقت نخلي شواطئ لبنان تكون نظيفة ونأثر على عادات العالم. يعني نحن عادة عنا عادات مش كتير حلوة، يعني منروح مننبسط بشواطئنا، بعدين منخلي الزبالة على الشط ومنروح على بيوتنا. نحن عم نعمل مثل توعية للعالم انه قديش البحر ثروة مهمة لكلنا، وهيدي يعني نحن كلنا عنا مسؤولية فردية نهتم فيها. الأستاذ لطفي سلوم هو بيجي صيفا شتاء على الشط، بنظف الأول للآخر. هذا لا حدا بيطلع فيه ولا لا لا حمدا ولا شكورا، تمام كيف؟ هو بينظف الشط من أوله لآخره، وما حدا ممنون يعني، وما حدا بيقول له يعطيك العافية. وهون بتجي جمعية، بتجي بالسنة مرة، بيطلع على التلفزيونات بيقولوا نحن عم ننظف، نحن عم نساوي، نحن عم مش عارف شو. بالسنة مرة بيجوا، بس هذاك يومية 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 بتيجي الساعة 6 الصبح بتشوفه هون عم ينظف على التلفزيون. يعطيكم العافية. أنا عشت 38 سنة برات لبنان، تركت عمري 19 سنة، واشتغلت بال oil and gas كل حياتي، يعني كل مهنتي كان تعمير platform ات بالبحر. المشكلة اللي صارت إنه كنت حب لبنان، يعني اجي عليه جمعتين ثلاثة بالسنة، ومع انه حياتي كان كثير يعني healthy وماشي حالها، طلع عندي سرطان بالرئة من سنتين، و يعني عملت lobectomy، شلت الرئة، وجيت على لبنان تعامل ال chemotherapy وال radiotherapy. بهالفترة كمان أنا أكمل رياضتي وهيك، كنت انزل على البحر، ناس يقولوا لي كيف تنزل على البحر ما البحر ملوث؟ قلت له البحر وسخ بدنا ننظفه، وهيك بلشت تقريبا الاسطورة، يعني ال chemin بلش هيك. ليزا كانت معي بالمدرسة من مش حنقول كم سنة كثير بقى، ووقتها رجعنا عملنا جمعه من 2.5 ونص، قررنا انه كل ما نلتقي قبل ما نعمل لنا غدا وواحد نجمع كل هالشباب ونعمل مثل تنظيف شط ساعة ساعتين، وبعدين نجتمع يعني نقعد. وبلشت الفكرة، عملنا اول مرة بعمشيت تن فاتحة يعني تنفتح المبادرة، وقلنا كل مرة حنعملها بمنطقة شخص من عنا، وما عاد صارت، بس كملنا مع ليزا.